سيد يوسف غازي شاب بحريني يبلغ من العمر 22 عام، حاصل على دبلوم هندسة من جامعة البحرين. عشق الموسيقى منذ الصغر، فكانت بدايته الفعلية في عالم العزف الموسيقي وهو في عمر 16 عام مع آلة الترومبون، وهي آلة نفخ نحاسية إيطالية المنشأ والتي تعني البوق الكبير. فقد تتلمذ سيد يوسف على يد الأستاذ محمد نعيم، والذي زرع به حب هذه الآلة وحرص على تعلمه أساسيات العزف، وصقل موهبته بالتدريب المستمر ليبحر سيد يوسف بعد ذلك في بحار الفن والموسيقى. بداية مسيرته الفنية كانت من خلال مشاركته في أوركسترا وزارة التربية والتعليم، والتي أضافت له الكثير وعززت من ثقته بنفسه للوقوف على المسرح أمام الجماهير. وبالرغم من اختلاف تخصصه الجامعي، لم يتوقف عشقه لعالم الموسيقى ليجمعه هذا العشق بالأستاذ صالح عيسى المحاضر بالجامعة والعازف على آلة البيانو، ليبدأ مشوارا جديد تنوع بمحطاته من خلال الحفلات والمهرجانات المختلفة، وأبرزها حفلة فيروزيات، وآخر محطة كانت مع الفنان البحريني فيصل الأنصاري، ولكنها ليست المحطة الأخيرة، فما زال المشوار في بدايته، وعشقه للموسيقى لا يمكن رؤية نهايته. ورجعنا لكم من جديد مشاهدينا مع ضيفنا في الاستوديو المبدع سيد يوسف غازي، عازف على آلة ترومبون واللي بيطربنا بعزفها اليوم. يا هلا مرحبا فيك. يا هلا سيد، كلمني أول شيء، ليش اخترت هذه الآلة؟ يعني وقل لي قصتك، شلون كانت وياها؟ شلون بداياتك ويا هذه الآلة؟ هو في البداية أنا كنت يعني خاطرة أعزف بيانو، فاللي صار إنه عقب خلاص تخرجت من الإعدادي رحت الثانوي، فشفتهم يطلعون الطابور الصباحي كل يوم يعزفون السلام الوطني، فشفت هناك واحد يعزف بيانو كان عزفه واجد عجيب يعني، فقلت لا لازم أروح أتعلم. فاللي صار كان الله يذكره بالخير أستاذ محمد نعيم، فقال لي شو اسمه بعلمك على البيانو بس بتعزف ترومبون. قلت في البداية شنو ذي الآلة؟ انزين، بس بعدين يعني شو اسمه تعمقت في الموضوع ورحت الأوركسترا وما أدري شنو، فانجذبت للآلة أزيد. ووصلت عليها يعني، ما رجعت تعزف بيانو مرة ثانية؟ إيه للحين في طقطق شوية يعني. ما فكرت ان انت غير البيانو والترومبون تجرب آلة مختلفة مثلا؟ جربت الكلارنت. إيه بس احس بعد الكلارنت محتاج الى نفس قوي، صح؟ يعني نفس آلة الترومبون. هو ما يعتمد تكنيك كله على النفس، هو على النوتات اذا تطلعها صح او لا. هل فعلا هذه الآلة صعبة سيد؟ واجد. من اي ناحية صعبة؟ من ناحية التيونينج وطريقة النفخ فيها، ويعني العزف كامل يعني كلش لازم تحاسب. يعني الحين هذا السلايد على اروح سنتيمتر واحد زيادة خلاص التون ينزل. المعزوفة ممكن ان هي تخترب من اذا ما تحكمت في النفس بشكل صحيح. اي، والتحكم في الايد هذه. طيب اكيد انت تمرنت عليها وايد، شنو اكثر تمرين ركزت عليه في هذه الآلة؟ في عندنا تمرين اللي هو الصوت الناعم، انزين، وعندي بعد تمرين ثاني في الموسيقى يسمونه التفتيف السريعة. طيب انت ذكرت من شوي ان تحتاج نفس. اكيد سويت تمارين نفس. اي لازم. يعني ايش كثر خذيت وقت في هذه التمارين عشان تتقن العزف على هذه الآلة؟ اول ما بديت فيها تقريبا بس عشان اعرف اطلع صوت نظيف واتمرن على تمارين النفس، يمكن صار لي يمكن بس 3 شهور اتمرن، مو قاعد اضبط شيء. وبعدين؟ بعدين شوي شوي تمارين سكيلات موسيقيه، مشي اللي يعني. لغايه ما اتقنت العزف على الآلة. إيه؟ طيب ممكن تسمعنا شيء؟
يعني عزفت مقطوعة أنا وايد أحبها للأمانة. طيب كلمنا عن مشاركاتك، هل شاركت في فعاليات في حفلات مثلا في البحرين أو خارج مملكة البحرين؟ اي طبعا شاركت في تقريبا اغلبهم فعاليات وزاريه وحكوميه. في البدايه كان استاذ محمد نعيم هو وداني الاوركسترا وزاره التربيه والتعليم. بعدين شو اسمه يعني الله يذكره بالخير، يعني وقف وياي وقفه مستحيل انساها، مستحيل لليوم هذا وياي على طول. زين بعدين شو اسمه رحنا شاركنا في جامعة البحرين طبعا، في عندنا حفلات العيد الوطني، حفلة فيروزيات، وعندنا عزف في أروقة الجامعة مع أستاذ صالح عيسى موجه نادي الموسيقى. طبعا هاي بعد ما أنسى فضله علي، وقف وياي وقفة يعني ساعدني واجد. طيب سيد، بحكم أن هذه الآلة يعني في ناس تقول أن هي آلة غربية وفي ناس يقولون أن هي أساساً أصول هذه الآلة عربية، وأنت الحين عزفت مقطوعة موسيقية غربية. زين، هل تقدر بهذه الآلة تعزف مقطوعة موسيقية عربية ولا هي فقط مخصصة للمقطوعات الموسيقية الغربية؟ يصير عربي، كل شيء يصير ما عليه. يعني في الشرقية يعني مثلا في عندك نغمات أرباع، هاي يعني صعب تطلع في الآلة، شبه مستحيل يعني. طيب شنو يعني أصعب مقطوعة موسيقية عزفتها؟ أصعب مقطوعة في مقطوعة انتري في جليلتر في سولو الترامبون. صعب واجد. بس قدرت تتقنها عقب ولا لا؟ لا للحين يعني للحين تتمرن عليها؟ اي للحين. طيب سيد، يعني في بعض الأشخاص يقولون احنا نحب نعزف بشكل فردي، في حين ان اشخاص اخرين يقولون لا احنا نحب نعزف بشكل جماعي. انت شنو تحب، شنو تفضل؟ اكيد جماعي. الجماعي اساسا لازم، هي الآلة تحتاج احد وياها. لازم يكون يعني في واحد من العازفين مثلا كوردات او بيس، يعني آلات موسيقية مختلفة. اي لان هي الحين البيانو عندنا ايدين، ايد تتحكم في الكوردات والايد الثانية تقول الميلودي. لا هذه بس تقول ميلودي ما وياها شيء. شنو طموحك في هذا المجال سيد؟ والله ان شاء الله يكون لي حظ في مع الشرطة الموسيقية، مع المايسترو دكتور مبارك نجم في الأوركسترا إن شاء الله يعني. زين، ولك مشاركات قادمة في شيء الحين قاعد تشتغل عليه؟ الحين إيه قاعد نبرز حق العيد الوطني في الجامعة إن شاء الله يعني. طيب مستقبلا هل تفكر انك تألف مقطوعات موسيقية ولا تفضل ان انت يعني تستمر على المقطوعات الموسيقية اللي موجودة حاليا يعني؟ هو أنا ألفت أشياء من قبل يعني. وشون شفت تفاعل الجمهور مع أو مثلا الأساتذة مع المقطوعات اللي أنت ألفتها؟ يعني كلهم يمدحونهم الحمد لله، بس هو الحين ما أعلنت عنهم يعني. طيب ممكن تسمعنا شيء ثاني قبل لا أختم معاك؟ عندي فضول أعرف، أنا يعني شكيت في هذه المقطوعة اللي عزفتها الحين، هي حق مين؟ ذا بيتلز. لا أنا شكيت صراحة في المقطوعة الموسيقية، قاعدة أقول يا ربي هاي اللحن أنا سمعتها من قبل بس ما قدرت أحدد. أتمنى لك التوفيق سيد ويعطيك ألف عافية، يعني أتمنى مستقبلا نستضيفك في برنامج شمس البحرين مع مقطوعات تكون من تأليفك أكيد. إن شاء الله. إن شاء الله.
مشاهدينا بننتقل إلى فن آخر وهو فن التصوير، وبالأخص تصوير البورتريه مع شاب بحريني مميز وضع له بصمة في عالم التصوير الفوتوغرافي. خلينا نتعرف عليه في التقرير التالي.